السلام عليكم، كيفكم، شو اخباركم؟ قبل ما نبلش ونعمل اي شيء ونقلكم ايش التحدي، قبل ما نسمع الموسيقى نقلكم، وهلا رح نعمل تحدي السماعات. اكيد الكل بيعرف، واحد رح يحط السماعة باذنه والثاني رح يسأله سؤال او جملة، اللي عرف رح ياخذ نقطة، اللي ما عرف طبعا رح نعملها لخمس مرات، يعني كل واحد 5 مرات وخمس جولات، يعني رح نقول له جملة 5 مرات كمان، 5 ب5. ويلا نبلش. واللي رح يفوز رح ياخذ 5 ليرات سوري. بلش. وهلا انا رح احط السماعة ولا انت؟ انا رح احط السماعة ولا انت؟ انا. يلا هلا انا رح اقول له كلمات هو رح يردها. هلا ما عم بسمعكم. هلا رح نحط فولكانو لانه اغانيه يعني قوية كثير، انسان ما فيه يقدر ابدا يسمع. انا مو كثير فولكانو. ما بتحبه؟ شوي ما بحبه ولا. رح احط غنية اللي ابدا انسان ما يسمع فيها. المقدمة. ابدا. استنى، هات هات هات، هات. بدي اعمل حالي انه عم وهلا انا رح اساله، هو اكيد ما عم يسمع. عم بسمع. هلا عم تسمع؟ اي والله. حط السماعات design معناتها. رح اقول له جملة هو رح يفهم، يعني او بالماني او بعربي هيك شيء. اقسم بالله ما عم بسمع شيء. هون هون. Ich liebe dich. Ich liebe dich. حرك تمك. Ich liebe dich. لك حرك تمك، ما تعمل هيك. عم بحركة، شو بدي اعمل لك؟ Ich liebe dich. Ich liebe dich. اخذ نقطة. 1-0. ايه صح. خذ امسك امسك امسك، بدي اعمل له حركة. إيه كيفك؟ مرحبا. انت انت ما عم تشتغل علي، عم تحسبهم شو؟ واحدة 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 واحدة، يلا. انت شو؟ شو؟ انت انت؟ خطأ. انت قلت لك انت. إيه كلمات بسيطة. انت انت لازم تكون جملة. مالي دخل. هلا صار دوري، انا بحب السماعات هيك بعمل حركة. يلا. زلزلة الزيتون. كولا؟ شو؟ زلزلة الزيتون. والله العظيم ما كنت حاسس بإذنه، آخر شي لما كنت عم بمنتج حسيت فيه، وهلا فرط الضحك مشان هالشي، ما كنت حاسس فيه، كان عم يغش هو. زلزلة الزيتون. صار كم مرة؟ كم مرة صار؟ 4 هالمرة، قلت 4 مرات. آخر مرة إلا؟ زلزلة الزيتون. زلزلة الزيتون. كيف عم يعرف هذا لو؟ ايه؟ ما عم بسمعك، شو؟ هو؟ ايه طلع سماعات، قال ما عم بسمعك. شو؟ هو صح. صار 2-2 هلا. شو في؟ 3. ها هلا انت رح تسأل. ايه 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 ايه. جمهور. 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 والله هذه الكلمات 3 هلا. صار 2-2. 3-2 3-2 3-2 3-2 2-2 3-2 3-2. ايه ركلات الجزاء. ايه للخمسة هو بيكون خسران. هلا 3-2. دقيقة دقيقة، هذا غنية إباحية ولا شو؟ يلا. حديقة ملاهي. حديقة ملاهي، لا تقرب. حديقة ملاهي. حديقة ملاهي 4 مرات هلا اهو. 3. عملها 3 خلص. شو؟ ما بعرف، ما حسبتهم. حديقة ملاهي. ما بعرف. ما عم سمع. لا والله لا. 4-2، 4-2. بس والله صوتك بشرفي انه ما بصدق انه عم تحكي. شو؟ اخر وحدة انا راح اربح، انا عم تسمعوا؟ عم يسمعوا؟ لا ما عم يسمعوا، انت اللي ما عم تسمع. ايه بس انا كمان انا كمان لسه عندي دورة، انا كمان عندي وحدة. بعد انت راح تعمله خالص. ايه ايه. والله غنية حلوة. ايه غنية حلوة، غنية حلوة. طلع فيني؟ غنية حلوة، غنية حلوة، غنية حلوة، غنية حلوة. قلت لك غنية حلوة. شو؟ غنية حلوة. هلا صار 3-4. 3-4. نرجع الغنية شوي. لا لا صارت شو هي؟ هنا عم يسمعوها. ايه ايه يلا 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 رجعنا الغنية شوي. ايش راح نسأل؟ ايش راح نسأل هلا؟ يلا. ألمانيا حلوة. ألمانيا حلوة؟ هات بس أكيد ما حطيتها. والله العظيم أقسم بالله إنه شفتها من شفايفك. 4-4. ايه عم بستناك. اسمك حلو، اسمك حلو. استنى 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 استنى. تمام. اسمك حلو. شو؟ اسمك حلو. ايه شرب؟ اسمك حلو. ألمانيا؟ اسمك حلو. بحبك. عم اقول لك اسمك حلو، وهي اخر محاولة، اذا عرفتها انا رح اربحك. وصوتك ارفعه. رح اقول له شيء صعب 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 صعب، اخر صعب. ايش رح نسأل؟ ميسي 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 3 مرات. شو؟ ميسي 3. هلا كمان قلتها ما سمعت. ميسي. مرة ثانية شرفك. ميسي. شو عم تقول؟ ميسي. يا الله، افضل لاعب عندي وما عرفت اسمه. وهلا رح فرجيك بيل. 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 5، أنا اللي ربحت. هاي خلصنا التحدي، أنا اللي ربحت 5-4. وهالمرة ما في عقوبة لأنه ما عرفنا شو نسأله، هو شو يسألني شو عقوبة. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب، ال comment، وشو اسمه تاني؟ Subscribe. نيمتني أنت. إيه. يلا سلام.